السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم معتز. إيه اخباركم؟ فيديو جديد عن اي فوتبول 2022 في دولة البيرو. يا شباب في منشئين محتوى تم دعوتهم بواسطة كونامي وجربوا لعبة اي فوتبول 2022 النسخة المحسنة وقالوا انطباعاتهم. دلوقتي ممكن في حد يسأل يقول يعني إيه اختبارات مغلقة وليه ما تكونش الاختبارات دي علنية للجميع؟ دلوقتي لما اي شركة بتحب انها تنزل لعبة قبل ما تنزل اللعبة دي مثلا بشهر او بكم اسبوع بيدعوا بعض منشئ المحتوى اللي موجودين في المكان اللي موجودة فيه الشركة اللي هي هتعمل اللعبة. طيب شباب بيدعوا طبعا اللاعبين وبيخلوهم يجربوا اللعبة. طبعا ممنوع التصوير لانه اي تسريبات بتطلع بتبوظ اللعبة تقريبا، ففي الحالة دي بيكون ممنوع التصوير، فقط بيجربوا اللعبة وبيقولوا التحسينات اللي تمت لفريق التطوير وايه الحاجات السلبية اللي لسه موجودة بناء طبعا على انطباعاتهم. ممكن في حاجات تتعدل قبل ما اللعبة النهائية تنزل. يا شباب هذه الاختبارات المغلقة، والاختبارات دي كانت في دولة البيرو تحت رعاية الشخص اللي قدامكم ده دلوقتي اسمه روبي، وهذا من احد المنتجين او احد المشرفين للعبة اي فوتبول 2022. دلوقتي تعالوا نتعرفوا على الانطباعات اللي هم قالوها بخصوص اللعبة بناء على تجربتهم اللي هم جربوها في البيرو. طيب يا شباب اول الانطباعات دي هي اولا بيقولوا انه في مميزات كثيره من بيس 21 اللي هي فوتبول بيس 21 رجعت مره ثانيه للعبه بيس 2022. بيقول على سبيل المثال انه السرعه دلوقتي ما بقيش من على الار 2. دلوقتي انت في لعبه اي فوتبول 2022 طبعا عارفين انهم غير كنترول بشكل كبير، والار 2 دلوقتي بقي زرار السرعه بتاع لعبه اي فوتبول 2022، لكن دلوقتي هم بيقولوا انه زرار السرعه رجع مره ثانيه للار 1. وكمان في حاجات كثيره جدا بتشبه لعبه بيس 2021 رجعت مره ثانيه لاي فوتبول 2022. معناه شباب انه الكنترول تقريبا هو مش كل الكنترول رجع زي ما كان قديم، ولكن بيقولوا انه في حاجات من بيس 21 بخصوص الكنترول رجعت مره ثانيه، وانه التحكم بقي شبيه للعبه بيس 21 مره ثانيه بعد ما الجميع طلب الشيء ده تقريبا، وكله كان بيكره الكنترول الجديد. وكم بيقولوا انه في اجراءات كثيره تمت بخصوص الدفاع بسبب شكاوي المجتمع، اللي هو يعني شباب بيقولوا انه في تغييرات كثيره جدا تمت على نظام الدفاع في اللعبه، وانه تعدل بشكل كبير بناء على شكاوي المجتمع. طبعا كان في لاعبين كثيره بيشتكوا من نظام الدفاع الجديد، منهم انا تقريبا اشتكيت من نظام الدفاع في الفيديو اللي انتم شفتوه قدامكم ده دلوقتي لما رجعت لعبه بيس مره ثانيه، وقلت لكم انه من السلبيات اللي في بيس 22 هو نظام الدفاع الجديد. ولكن هنا هم بيقولوا زي ما انتم شايفين انه في تعديلات تمت على نظام الدفاع في لعبه اي فوتبول 2022. بخصوص طور الكريتيف تيم تقريبا يا شباب بقي في سوق لشراء وبيع اللاعبين زي ما انتم شايفين يا شباب. بيقولوا انه على سبيل المثال هتكون في سوق من خلاله هتقدر تشتري ميسي مقابل مليون من عملة الجي بي. طبعا كان مطلب من الجميع، كان كله يتمنى انها تكون موجودة، ولكن اخيرا في طور الكريتيف تيم اللي هو مكان ماي كلاب دلوقتي بقي اسمه طبعا كريتيف تيم، وفي تعديلات كثيرة تمت على الطور ده. من اهم التعديلات دي زي ما انتم شايفين انه هيكون في سوق تقريبا من خلاله تقدر تشتري اللاعبين. بيقولوا على سبيل المثال عشان تشتري ميسي هيكون مقابل مليون من عملة الجي بي كل سنة. طيب شباب من حيث الرسوميات، الشخص اللي جرب اللعبه دي او مجموعه الاشخاص اللي جربوا اللعبه وده واحد منهم بيقول انطباعاته، بيقول انه اللعبه من حيث الرسوميات في مستوى قريب من المستوى اللي هي المفروض تكون عليه، وبيقول انه في فرق محسوس. ولكن هنا يا شباب بيقول انه ما فيش تغيير كبير، يعني هو في تحسينات، وكمان التحسينات دي هتشوفها بعينك وهتحسها انك انت اول ما تشوف الرسوميات هتقول لا ده في تعديل في الرسوميات، ولكن مش الحاجه الرهيبه اللي المفروض تكون للجيل الجديد، لانه طبعا هم كانوا قدامهم فتره بسيطه، يعني تقريبا كانت 4 شهور. في الاربع شهور دول بيقولوا انه في تعديلات تمت على الرسوميات، ولكن تعديلات مش ضخمه، تعديلات يعني هي محسوسه وهتحس بيها، ولكن التعديلات دي مش هي التعديلات الكبيره اللي ممكن تكون مثلا تنافس فيفا 22. لا، في تعديلات رسوميه وباللعب افضل من الاول بيقولوا، ولكن التعديلات الرسوميه دي مش تعديلات ضخمه، هي تعديلات محسوسه انت هتحس بيها يعني وهتشوفها وهتشوف انه في تغييرات، لكن مش التغييرات الكبيره. طيب شباب كمان رينان زي ما انتم شايفين على تويتر هو احد منشئ المحتوى في البرازيل، بيقولوا انه هيكون في برضه اختبارات لعب في البرازيل في ساو بولو. بيقول لكن لسوء الحظ انه ما تلقاش اي دعوه من سيد روبن او السيد روبي او اي حد في كونامي. بيقول انه ما تلقاش دعوه للاسف، فبالتالي هو مش هيجرب اللعبه، ولكن بيقول انه في اختبارات هتكون في البرازيل يوم 5 ابريل.
طيب كمان هنا شخص اخر جرب تحديث وبيقول ردة فعله، بيقول انا لحد دلوقتي مش بستمتع باللعبة. بيقول ايوه كان في تحسينات ولكن لسه في حاجات كثيرة لازم كونامي تعملها وتعدلها في اي فوتبول 2022. هو ذكر يعني بيقول ان انا لسه مش بستمتع باللعبة، في تحسينات فعلا، انا شايف انه في تحسينات ولكن لسه في حاجات كثيرة برضه لازم تتعمل. وبيقول انه الشخص ده برضه رايه بيقول انه في تغييرات كبيرة في الدفاع، اكبر التغييرات يعني اللي كانت موجودة في التحديث ده في نسخة اي فوتبول 2022 نسخة 1.0.0. بيقول الدفاع كان في تغييرات ملحوظة على الدفاع، وبيقول التغييرات الرسومية في تحسينات رسومية واضحة ولكن اقل من بيس 21. يعني التحسينات الرسومية اللي هو شافها في التحديث او في النسخة الحديثة بيقول هي افضل من الوضع الحالي ولكن هي اقل من بيس 21. وبيقول الاصدار اللي احنا جربناه ده لسه كمان قيد التطوير لاصدار التحديث 1.0. طيب شباب، رأيي بخصوص الكلام ده والأشخاص اللي هم ادوا انطباعاتهم بعد ما جربوا النسخة الحديثة، عاوز أقول لكم يا شباب إن دي مجرد انطباعات. أنت في الآخر لما أنت تلعب اللعبة بنفسك ممكن رأيك يكون مختلف عن الرأي اللي هم قالوه دلوقتي. يعني أنتوا لو لاحظتوا دلوقتي في شخص أنا دلوقتي قلت انطباعين، الانطباع الأول كان مبسوط وكان بيقول في تغييرات كبيرة، والانطباع الثاني كان بيقول في تغييرات ولكن مش الشكل المطلوب، بيقول في تغييرات ولكن لسه في حاجات كثيرة لازم تتم. ده معناه إنه في شخص راضي إلى حد ما وبيقول تمام، وفي شخص بيقول راضي ولكن مش متأكد. طبعا اللي قلت لكم ده محتار تقريبا، مش عارف يقول في تغييرات او لا، فبالتالي انت هنا اكيد رايك هيكون مختلف. فبس شباب، وصلت لنهايه الفيديو، اتمنى يكون الفيديو عجبكم. شكرا على الدعم، شكرا على المشاهده، واستنوني في الفيديوهات القادمه، وسلام.